فالآن المحاورة تبدي بين شاعرين، وهو عبد الله الذبيبة وخليفة بن دواس، وإن شاء الله إنها مشاركة طيبة وشعرهم إن شاء الله يحوز على رضاكم واستحسانكم. ولا يا خليفة الليل لا يسر يا الليل، نجوم السماء يا خليفة فرعاك مطلة. من أول تتعب الجيش والخيل، وذلوان يعقد حبلها ما تحل. جيتنا صينا تصعط من الليل، وعد إذا البخاري ناخذ بلد الله. ومثلك يعرف الدولة المستقلة. بعد ما شربت الكيف جوف الفناجيل، لا تنظر بعينك فيه لا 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 إلا. لقنا كتاب مطر من دون تفصيل، ويقولون تعالى الوقت عواد مجلة. ما يحتاج فنجال المناعير تغسيل، ليصب فيها المر من بطن الدلال. يا عما هو التوراة ولا بالانجيل، ولو بنور الشمس تحت المظلة. ترى يا خليف إن كان ما تعدل الميل، يجيك الطبيب اللي دواك لعله. تخيل البروق وساعة يمرك السيل، ولن مت جعلك فوق مذهب وملة. يا عبد الله انت من تحرس على ويل، وانا اقول عز النفس تحت المذلة. تلبس ثوب اخضر من السيل،
الكيل وعلم النبه لياني وانا نصل احد حرم الدعوه واحد جاب تحليل ولا خير في قصر ما يدريك ظل تبت اعتبرني واحد من شرايل وانا شايف في منك مرضو سمعنا عن الجيش يوم واللام على الفيل من البعد يبغي البلد استحل عسى الله يصونك شالك الضيق بالحيل قسمت الطريق وروح العلم كله عسى الله يصونك شالك الضيق بالحيل حطين وتشرب الماء من النيل وذلوان ليتك تنسدح جوف في الله ما نبغيك تاخذها